سلام الزينات، مرحبا بكم في فيديو جديد. La vidéo تاعنا اليوم شاركت معكم منها مقتطفات تحضيرات رمضان مشتريات، وان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم ويعجبكم هذا الفيديو. كما كنتم تشوفوا هنا بديت لكم بهذا المربى الجينكا اللي كنت دايرته للدراري للذاكرة والتركيز، هو والزبيب تاني درت لهم تاني الزبيب في الماء وكانوا يشربوا هذاك الماء période من بعد حبسوا. كما كنتم تشوفوا هنا تاني انا حطيت روحي حبيبه تاع زبيب. عندي اليوم ménage وعندي 100 حاجة نخدمها في الدار. بالنسبة لل ménage البنات راني مقسماته البلاكارات، les épices ثاني كنت شريت نهار الضربة اللي طلعت من جديدة نشري صوالح الاكسسوار هكا للشيرات تاع العيد وخرت لهم تاني، وخرت هكا شوية تاع les épices تاني درتهم في البلارات وكاع. انا البنات كنت شمخت هذوك الطابيات le temps اللي كنت باغي نغسلهم ناض محمد نزار هنا كنت ردحته ودرته هكا في ال poussette وخليته قبالي. كيما قلت لكم البنات خليت هذوك الطابيات يتشمخوا، درت لهم هكا غسلتهم غير بالايزيز البنات. وهنايا كنت طلعت فوق ال potager فوت هكا رغوه خفيفة، خاطش كيما نقولوا انا كي راه عندي faïence في الدار في couloir ساعة على ساعة نفوت دايرة جفافه تاع حيط ونفوت. بصح اليوم قلت ولا غير نفوت عليهم حبل. وكيما راكم تشوفوا هنا خويت كاع الدنيا، خليت غير هادوك ثلاث بلارات تاع القهوة قلعتها رفدتها، خليت تاع الزيت هذا ما كان. خويت هكا ال potager. هنا مينوشه كانت كنت حطيت لها شوية تاع cachet بعد ما كلات حاشاكم، هذاك الماء كاع فوته. وهنايا كيما راكم تشوفوا شاركت معكم هذا امين اللي toujours في les vidéos تاعو تقوية، هذا يا الابيض ولا تقوى هذاك تاع الخزامه، ريحتهم هادو ثلاثة ريحتهم شابه. هنا البنات بعد ما كملت كاع، بالنسبة للفطور ما درتش هذا النهار، غير سلكت لهم زعما سلكت لهم وصاي. كيما كنتم تشوفوا هادو الدراوت كنت هذا الكتان كنت شريته من جديد نهار طلعت نشري البنات قلت لكم صوالح عطيتها لحمتي يعطيها الصحة خيطتها لي هكا وعطرت هنايا البنات وبلحت وشاركت معكم مشتريات ولا مشتريات اللي شريناهم ان شاء الله شهر رمضان المبارك. رانا عارفين البنات رمضان ماهوش غير تاع ماكله، هذه كاع نعرفوها بلا ما نتفلفس عليكم الشيرات. بصح واحد كيما نقولوا ينقص على روحه. كيما انا كاين شي صوالح درتهم مازال وكاين شي صوالح قلت خلي الدقيقة التالية. كانوا عندي حبيبات اللي معصرتهم les épices صحة، غسلت بلارات ولميتهم، ما درتش حاجة، ما درت صوالح بزاف. هنا البنات بغيت ندير فطيره للقهوة، قلت لكم فطور سلكته، قلت نديرهم فطيرات كيما كنتم تشوفوا سميد فرينه، سميد رطب، شوية زوج مغارف تاع لحظة، شوية ملح، شوية سكر هكا باش تجيني حمراء، شوية la levure، ونبسسها بالدهان والزيت ونلمها بالماء. انا الدهان والزيت ندير عيني ميزاني عليها، ما بغيتش نشارك معكم الوصفة نيشان، بغيتو نشاركها معكم خلوها لي في التعليق. مشتريات تاع شهر رمضان المبارك ماشي انا شريتهم، شراهم المسيو. هنا كانوا المنزه راكم عارفين صحاب الغرب، هنا كاين منزه وكاين هذاك تاع حي الصباح تاع هذاك كاين بزاف هكا يديروا des promos. انا نشري منزه يجيني قريبه. كيما راكم تشوفوا كانوا دايرين هادو الطا نصها شراه المينوشه ونصهم، déjà بدينا نحلو. شرا لي 4 قوابس تاع دهان، déjà وحده حليتها، شرا لي كيما راكم تشوفوا زوج طعام، وحده خليتها رمضان ان شاء الله يا ربي للصفه وكاع، ووحده دسيتها لهذه ال période نكملو. ما غادي كيما نقولوا هذا المصروف ماشي غير كاع تاع 100% pour كيما نقولوا رمضان هذا. كيما نقولوا انا ما كانش عندي صوالح في الدار، صرفنا دي في دي تاني باش تاني ال budget هذاك تاع باينة رمضان ما غاديش غير ماكله، وتاني كل واحد كل خطره يتشهى، وتاني الصباح الرجال السيمانة الاولى ما تبان لهم لا marché لا والو، يقول لك رمضان يغلبهم. هيا وخلي شي صوالح هذاك زبيب لك حل الدراري راني نحط لهم déjà، و déjà كان عندي كمل عليها عاود وجاب لي منه هذاك الاصفر تاع الطاجين الحلو. هذا pâté خليت واحد للدراري واحد خليته لمينوشه. جاب لي هذاك تاني الاخر، هذا البرقوق جاب لي زوج، جاب لي نص رطل تاع مشماش، جاب لي زوج تاع maïs كيما راكم تشوفوا، تاني champignons تاني كان جايب لي زوج. دوك من بعد نوريكم القبصه الزاوجه. البنات هنا راني نمشي في الفيديو باش ما يجينيش طويل. هذيك مايونيز وحده دسيتها وحده خليتها، الخل تاني هذيك القابصه دوك تشوفوا تاني واحد الاخرين، من الخل جبت غير وحده وهذوك ثلاثة الباقي دسيتهم. انا كان جايب لي 8 قوابس تاع هذا تاع ال flan كما راكم تشوفوا. طابله رمضان نعرفوها حنا بال flan، حنا في الدار هنايا ياكل الزوج الكريم flan بزاف. جاب لي 5 كيلو سكر، وجاب لي كما راكم تشوفوا الديول هذا كانوا دايرينه واقيلا 8000. هادو les lingettes تاع محمد، les lingettes هادو خليناهم محمد نزار. جاب هادي الكاطو زوج ماكسوم كما راكم تشوفوا. هادي شوربة vermicelle تاني دسيتها. الملح جاب لي زوج رقاق زوج غلاط ما على باليش علاه. جاب لي هادو تاع مربعات تاع jambon، déjà جبت وحده والقابسه ديك الصغيرة ولا اخرى دسيتهم كيما قلت لكم. صوالح كاين اللي استعملتهم الاستعمالات اليومية، وكاين اللي وخرتهم على روحي نقص شوية المصروف. انا البنات كنت باغي نحل هذه البورصة، من بعد قلت والله ما نحلها، خاطر déjà راه عندي الفرينة وراه عندي السميد، زعما ما عندي علاه نقعد نحلها وما عنديش قابصه وين نخوي، ما كلشي راني رافداته. ايا قلت والله غير نخليهم كيما هكا، خليهم في هذيك السلة اللي تاع الخضرة من تحت ومن الفوق عندي البلاص، قلت والله غير نحطهم كيما راهم. هذا الفرماج للدراري، الروز وحده نحطها نعمرها في القوابس، وحده ندسها. La moutarde تاني ما كانش عندي، كاين شي صوالح البنات كانوا خاصيني. هذا ال thon تاني دسيته كيما راه، وتاني الهريسه كيما كنتم تشوفوا تاني مازال ما حليتها. كاين شي صوالح البنات نستعملهم، كاين صوالح مازال ما نستعملهم. هذاك الخل قال لي قاطع ينباع 4000 وقيله، قلت خليه غير هاكا نقو بيه سلاطه، نغسل بيه حاشاكم دجاج. ولا الزبدة التوريق كانوا دايرينها 14000، شرا لي 4، قلت en cas كاش شرا لي 5، قلت en cas كاش commande تاع هذيك تاع pâte feuilletée قبل رمضان خاطر نحصل. ايا قلت له جيب لي طوماط ساقوطي، قلت ندس زوج وزوج نخليهم. هادو هما مشتريات البنات لشهر رمضان المبارك، ان شاء الله يلحقنا ربي به بخير. بالنسبة للفطيره ما شاركش معكم طيابها، باينة نحلوها نقرصوها. انا وليت بالبلاع تاع الطاجين هاكا نديرها دويره. هذه هي البنات، كان عندي stockage عليها ما قدرتش ندير لكم فيديو. وهنايا البنات بالنسبة للحشا كان عندي هذا ال poulpe اخطبوط صغير، قلت والله غير نديره لهم، بصح كان عندي صغير زعما عاونته قليت معاه البطاطا وكملته. هنا كنت طيبته ورحت ماشي سكرت ماشي رقدت كيما نقولوا، حسيت روحي تغاشيت ونط. البنات هنا طيبت هذاك الاخطبوط كما كنتم تشوفوا، قطعته قلعت قلعت له كاع هذاك الجلد تاع الفوقاني ولا مش عارفه الراس، كنت déjà قلعت له هذاك وخويت له من المصارين. درت معاه بصله، حبه طوماطيس كبيرة، طوماط ساقوطي، توم، وبالنسبة ل les épices درت شوية كركب وشوية حرور، هذا ما كان، وملح، شوية فلفل حمراء باش تعطينا هذاك اللون. كما راكم تشوفوا انا قليتها مع البصله كي هكا غاية، وزدت لها الثوم. الثوم قلت لكم البنات تحضيرات رمضان وجدت الثوم درته في الزيت، كاين اللي درته هكا مطحون راني نستعمله، وحبات هكا درتهم في الزيت. مانيش نستعملهم، خليتهم هذوك الشهر رمضان. تاني الملح الزيت تاني هذاك تاع الثوم، خاطر كي كاع كي تحطيه en panne في الثوم ما يكونش عندك هذاك الزيت كاع يكون فيه ال goût تاع الثوم طيبي فيه. درت الملح حرور، شوية فلفله حمراء، وشوية كركب فوق هذاك الاخطبوط مع الثوم والبصله، شوية طوماط ساقوطي، زدت هكا طوماطيس تاع حبه كيما راكم تشوفوا، درت عليه رشه تاع معدنوس. هذا هو الاخطبوط تاعنا ولا. وان شاء الله فيديو تاعنا اليوم يعجبكم، ولا عجبكم بنات ما تنسوش ديروا لنا اشتراك، بارطاجيو لنا فيديو، ديروا لنا تعليق محفز، حفزونا شوية. راكم عارفين باللي période اجبد، قناة راهي بدون ارباح، يعني راني نعاود كيما نقولوا رانا نعاودوا نطلعوا من جديد في السوايع وكاع. كما قلت لكم كلشي راه طايح فيها السوايع، كلشي طاح، يعني راني عاود باغي نرسلها للمراجعة. البنات عاونونا، ديروا لنا abonner، ماشي abonner، ديروا لنا هكا partage، حفزونا ب like، حفزونا بتعليق. وان شاء الله الفيديو تاعنا اليوم تعجبكم، وفي امان الله وحفظه، مع السلامة بنات.